بابا الله. وانا زين. ليش ما تقولي ماما؟ ها؟ الاغنية هذه حصري حق خلود الصغيرة. الله. يه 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 يا امين. امبيط على المطر شحلاته ما شاء الله. اللهم صيبا نافعا. نزل 4 جنيه. الله تفضل تعال. صدق وقته. تعال حق الصغيرة خلودي خلودي خلودي. تاتا تدور وين؟ الله، هذا الحين رايحين المخيم حق الطريق. الله. هو اسمه شي كيفهم؟ اسمه شيلو مشي. الدور الثاني هذا كله حق المخيم، بناكل بالطريق. شنو؟ يما يا لذاذتها. اقول لكم شيء، لا تشوفون، المفروض انا انزل المطعم، لا تشوفون الزحمة اللي داخل ما شاء الله، ما قدرت انزل. ما شاء الله ما شاء الله، المطعم فل، كل الشباب ترس الطاولات وليه برا ما شاء الله. صدق مطعم وايد ناجح، وايد وايد يعني. هذه تجنن. اقول لك ها ما شيء، اقول لك ها شنو اسمها؟ اياها اللي فيها ذره chicken مع ذره. ذره مش ممكن اسمها، مش ممكن صدق، مش ممكن، مش معقول اسمها. سحاب من حياتي انا شايف والغياب. الله، ما تهدديش قلبي اللي حبك بالألم وبالعذاب. بس بكفي. يلا عمري مشكور حبيبي. كل يوم بعرف منو البطة الحين، كم سمونه ناتف؟ واحدة. اشوف انزين شنو كليت؟ انت ماكله هني 8. والله انا اكل 8، حرام عليك. كليت واحدة ونص. بقول لك شيء، ابى اقول والله العظيم صدق، كليت واحدة ونص. okay؟ عطيت بيجي واحدة، خلود صغيرة واحدة، وبعدين الحرمان اللي توه ثنتين عطيتها، صح؟ بعد. انت هني قاعد تنسف هذا كله شلون؟ عطني. عندك انت في طابق ثاني عندك. هذا الطابق الاول. هذا الدور الاول، الثاني ها شنو ملحق؟ ايوه الوادي اللي وزع. You want to go school? No. No. ليش ماما school حلوة؟ تتعلمين 1 2 3، مو تتعلمين 1 3 2. ها؟ A B C D، ألف باء تاء. وديك مدرسة؟ يا عمري الحنونة. حبيبي بوبي. أشوف الحواجب؟ شنو هذا حواجب مال أول؟ الحواجب فيلم. طلبت هذا من بوتيكات.